ازيكم؟ وحشتوني جدا جدا جدا. اجازة العيد كانت طويلة حبتين، والواحد كان مقضيها اكل ونوم او خروجات بقى ما بين الريسبشن والبلكونة واوضة النوم والمطبخ. لما الواحد خلاص تعب من المشورة والفسح. الجديد بقى اللي اكتشفته في الاجازة الطويلة دي هو التيك توك. فجأة كده لقيت اعلاناته مغرقة السوشيال ميديا واخباره ملعلعة في كل حتة. ده ركب ناس عربيات وسكن ناس في كومباوندات وودى ناس الساحل، والحق يا جدع ده بيدي فلوس، والحق يا جدع ده بيحبس ناس، رغم ان الرئيس قال بلاش هري يعني. لكن برضه ما بنسمعش الكلام. قلت لنفسي يا واد يا عارف ازاي تبقى مش عارف ايه التيك توك ده. رحت منزل الابليكيشن ونزلت قصدي الساحه. مولد يا مولانا وصاحبه غايب، افكار وعهات وتقليع، ناس تستاهل بوسه وتحيه وناس عايزه الحرق، ترندات ومهرجانات وجوائز بالالوفات. بس المهم تصفي النيه. هستأذنك الاول لايكك وسبسكرايبك، وتعالى تاني في الجزء الجواني اخدك بين احضاني وتقول لي ياني. ما تفهمنيش غلط، قلت لك من الاول صفي النيه. المفهوميه في الملوخيه. المفهومية في النملية. بابا حبيبي، طالما دخلت الدخلة دي تبقي عايزة فلوس. خالص والله ده انا هديك فلوس. ايه؟ ازاي بقى ان شاء الله؟ عايزاك تغني معايا. هقو انا اغني؟ ده انا صوتي اكحش. اسمها اجش يا بابا، وبعدين انا مش عايزة صوتك، انا عايزة صورتك. اغني بصورتي ازاي يعني؟ هولوجرام زي ام كلثوم في الاوبرا؟ لا، الموضوع اسهل من كده. هنشغل اغنية ونغني معاها وصوتنا مش هيطلع، اللي هيطلع صورتنا بس على الاغنية. ويطلع فين بقى؟ مولدي هيتس ولا روتانا كليب؟ لا يا بابا، على التيك توك. وكمان هنركب توك توك تبقى هي روتانا كليب. يا بابا توك توك ايه؟ تيك توك ده ابليكيشن نعمل عليه فيديوهات وناخد فلوس. اقبض الاول علشان نصر محروس ما بيقبضش حد. لا، ما هو لازم الناس تتفرج ونشتهر الاول وبعدين نقبض. يا دي الفضايح. امشي يا بت من هنا، افتحي لي الكتاب وذاكري. الكتب اتلغت والتعليم اونلاين واحنا في اجازة. خلاص العبي رياضة واحترفي وهاتي ميدالية دهب في الأولمبيكيات اللي جاية وانتي تشتهري. يعني 100 مليون بني ادم طلع منهم ميداليات برونز تتعدى على الايد الواحدة، عايزني انا لوحدي اجيب ميدالية دهب كمان؟ بقولك ايه، انا مصدع ومش ناقص غلبة. سيبيني الله يكرمك، خشي ساعدي امك في المطبخ. يو بقى خليكوا كده، لما تضيعوا مستقبلنا جنبكوا بقولك التيك توك هيدينا فلوس وقتي ونشتهر. ليه بقى العند؟ طب وبعدين؟ البنت دي عايزة أمن مستقبلها، وهي مش عايزة تلعب رياضة ولا تفلح في التعليم الأونلاين بتاع طارق بيه، وأكيد برضه هتطلع لأمها وتأكل جوزها دليفري. أعمل إيه بس يا ربي؟ البنت مستقبلها بيضيع. ابلكيشن العفريت. نزل الابلكيشن واطلب من العفريت كل طلباتك. مع ابلكيشن العفريت هتحقق كل احلامك. يلا مستني تطبق الشروط والاحكام. والله فكرة. ادي الموبايل، داونلود ونشوف بقى حكاية العفريت دي. وادي الابلكيشن نزل 3 2، وادي كود التفعيل تمام. شبيك لبيك، العفريت بين ايديك، اول طلبين مجانا. سلام قول من رب رحيم. ده بجد ده ولا ايه؟ جرى ايه يا نجم؟ انت جايبني تهزر ولا ايه؟ لا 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 ابدا، متفاجئ بس. انت بتعرف تعمل ايه؟ كل حاجة اطلب تلاقي. عايز بنتي تلعب رياضة وتاخد ميدالية في الأولمبيكيات الجاية. للأسف والله
أستاذ حطب نزله لاتحاد الكاراتيه والسباحة والكورة والفروسية والرماية، كلهم نزل لهم الابليكيشن وهنج منهم وفشل. امال الميداليات البرونز اللي جبناها دي ايه؟ لا دول جم كده ببركة ربنا، التايكوندو منزلوش الابليكيشن. طب خلاص خليها تحب التعليم وتجيب مجموع طب في ثانوي. للأسف ولا دي كمان تنفع، طارق بيه مشفر الوزارة ومانع الابليكيشن بتاعتنا انها تشتغل على الامتحانات. طب خلاص هات لي بيتزا سوبر سوبريم سجق كده وركز في التشيز. للأسف كده يا نجم، رغيت كتير لحد ما رصيدك خلص وانا مضطر انصرف. هوبا يا ابن النصابة، هو كل الفرق ده كان من رصيدي؟ الله يحرقك، يعني مفيش فايدة؟ أمري لله. بت يا سمر هاتي موبايلك يا بت. 0% الحالة ضل صحابي فاكر اني مدير بقى، قررت ان افضي تنقص الفيكم، قلبي مات واخدت عذاب، جوا بصرخ مليون نار، مش طالبة ست وفلوس ولا داء ولا انا ليكم. اهلا بيكم من جديد. انتشرت مؤخرا قصص وحكايات الناس على المنصات، وبالذات البنات اللي اتحبست بسبب التيك توك، واخرهم فتاة الهوهوز. سمعة الابليكيشن بقت في الحضيض بسبب سوء استخدامه. قامت الشركة عشان تحسن صورتها عند الجمهور شنت حملة ممولة على كل وسائل التواصل، وعملت جوائز بالالافات لكل اللي يدخل للمنصة ويجربها ويعمل فيديو عليها. وزي ما بيقولوا لو عندك سكينة ممكن تقطع بيها تفاحة وممكن تقطع بيها بني آدم، كل حاجة فيها الحلو وفيها الوحش. ده بالظبط اللي لقيته هناك على تيك توك، عالم موازي من البني ادمين، تقول فاضيين، تقول زهقانين، تقول مغرضين، قول كله موجود. لسماع أوسخ الحاجات والمحتاجات اضغطوا علي كمان شوية. ناس طبيعية وعايشة حياتها ودنيتها، اللي بيدي نصيحة واللي بيشرح فكرة واللي بيغني واللي بيرقص، مش كله قلع وقلة أدب وشمال، بالعكس ده في ناس بتحل مشاكلها مع المجتمع هناك. الناس اللي ليها فلوس عندهم يا ريت يجيبوها، عشان الناس اللي لهم فلوس عند عاوزينها، عشان لو ربنا خدنا كلنا ما نبقاش مديونين. يا عالم يا مديونة. ناس بتنقل خبرتها للمجتمع وبتنصح غيرها من واقع تجربتها. نقول تاني محدش هيحس بظروفك الا اللي اتظرفها. وناس بتوجه رسائل لناس بعينها زي الانبوكس كده بس على الملأ بقى. انت لسه زعلان مني يا قلبي؟ ليه يا احمد تزعل مني يا احمد بعد كل اللي عملته عشانك يا احمد؟ يا احمد انا بحبك يا احمد. انا لو من احمد مش هلاقي سبب للانتحار اجمل من انك بتحبيني. كمان هتشوف ناس بتدور على حلول لحياتها الشخصيه الملخبطه اللي محيراهم ومبهدلاهم اخر بهدله. انا عندي 25 سنه، متجوز واحده اكبر مني في السن عندها 22 سنه. بعد اسبوعين من الجواز ماتت وسابت لي 3 اطفال، الصغير في اعدادي والكبير عنده 3 سنين. فانا عايز اطلقها بسبب المشاكل اللي ما بيننا، واهلي واهلها رافضين. فانتوا تنصحوني بايه؟ اخطبها ولا اكمل تعليم؟ هو بغض النظر عن مشكلتك انت لازم تبطل الدقيق ادمان يا ابني. هتلاقي برضو مصلحين اجتماعيين عايزين يصلحوا اخلاق المجتمع. في 10 اضرار للناس اللي بتتفرج على افلام البورن والمشاهد الاباحيه. السبب الاول فقدان الذاكره، السبب التاني وانا اللي كنت فاكرك مؤدبه يا بت. ما علينا. هتلاقي برضو ناس بتسجل لحظاتها السعيدة. انت في سنة كام؟ سنة رابعة. تعمل ايه بعد ما تتخرج؟ مش هعمل حاجة. انت فرحان انت تتخرج؟ اه والله. ايه اللي بسطك يعني؟ I'm very happy. مش مهم طبعا انه شرب الحته ممتين لوحده، المهم انه انبسط والحفله عدت على خير. كمان هتلاقي ناس بتهزف كلام بلا اي هدف زي الهانم اللي ابو احمد خدها الكوافير، تقريبا رجعت مفرهده ومش قادره تعمل ابسط الحاجات. دلوقتي حجاره ريموت التكييف خلصت والتكييف على 16، فبفتحه من الكوبس بتاعه عادي كده اقوم فاتحاه وخلاص مش مشكله. طبعا ده مش طقس بني ادمين، ده طقس دب قطبي كلب هاسكي مش بني ادمين، فبسقع فبضطر اقوم
اقفل التكييف، فبتحر، فبضطر ارجع افتح التكييف. انا عارفه ان الحل بسيط وسهل، اني اغير حجاره التكييف، بس لا. ازاي انام؟ ازاي ما اقدرش نفسي؟ اهم قاعده عشان تعرف تتعامل صح على التيك توك انك تصفي نيتك وخد الكلام بمعناه الطيب، بلاش المعاني الشريره اللي ماليه دماغك دي. يالا تفهم بقى المعلق المصري ده بقى، انت المونيتور ده يا معلم بيشغل الماتش ولا بيشغل مقاطع بلوتوث ساخنه وانت بتعلق عليها؟ والله بيقول كلام ما ينفعش يتقال. يعني تلاقي المعلق مره واحده يقول لك وقف على كورته يفتح لعب يطلع من القلب وائل جمعه يا ولد يا لعيب، وائل جمعه يدي ورا لسيد معوض، انت مسخسخ يبقى انت بتتفرج، وسيد ساكت، سيد ماشي. تصفيه النيه هي القاعده الاساسيه اللي مش لازم تنساها ابدا وانت بتتفرج على تيك توك. انا قلت لك اهو عشان ما ترجعش تشتكي. لو كنت بتنيم الليل ليش ما بتسهر يا متنازل عني، تعالي اكتب الجوابات. بس يا وليه الله يخرب بيتك هتحبسينا. صفوا النية يا جماعة، لأنكم هتقابلوا ناس بتتكلم جد جدا ومن واقع خبرة ودراسة وبيقدموا نصايح ذهبية، بس الشرط إنك تصفي النية. فوائد الجيم أولا بيحافظ أو بيزود أداء بيعزز من قوة وصلابة طبعا بينشط الدورة الدموية وبيحفز هرمون التستوستيرون، فبالتالي بيزود الرغبة مع التغذية السليمة والنوم الصحي بيزود كمية متجوز وضعيف ورحت الجيم اتمرنت سكوات وديد ليفت اوزان تقيلة وروحت على البيت بالليل هتلاقي تحسن كبير قوي في متشكرين على النصايح يا دي يا ابن المواقف اللي بتحصل للناس بقت مادة خصبة لفيديوهات التيك توك، وهتكتشف ناس دمها خفيف فعلا وهتضحك رغم انك عارف انها متمثلة مش عفوية. انت مجنونه يا بنتي؟ متخلفه؟ انت مكسوفه تقولي ان ابوك عامل عمليه البواسير، بتقولي ان هو عامل عمليه في ودانه وبتضحكي عليا، وانا اروح للراجل اقول له ما انت اللي غلطان يا عمي، عمال تسلك شويه بصباع وتسلك شويه بالقلم، الراجل يقوم يبهدلني يتفرج عليا في المستشفى كده يقطع لي هدومي، ينفع اللي حصل ده كان ناقص يقلع لي البنطلون، انت بتضحكي انت بتخزوه. المهرجانات، اغاني المهرجانات بتحتل يجي 90% من المحتوى الصوتي على تيك توك، وهتلاقي ناس عاديه وفنانين كبار بيبدعوا عمل فيديوهات باغاني المهرجانات. مهرجان الحلا دنك مثلا كسر الدنيا وركب الترند من ساعة ما ظهر. 0% الحالة دان صحابي فاكر اني مدير بقى، قررت ان افدي تنكسر فيكم، قلبي مات واخدت عذاب جوا بصرخ مليون مش طالبة ست وفلوس ولا جاء ولا انا ليكم. والنبي عم كريم الله يخليك بلاش الحزق ده، انا بحبك وخايف عليك. دي نظرة سريعة جدا لأنماط محتوى التيك توك بشكل عام، لكن من حسن حظي لما دخلت إن كان في قضية على الساحة التيك توك كله بيهري فيها، وهي قضية الستات اللي اللهم احفظنا بتقتل جوازها، والتيك توكرز بقوا يتفننوا كل واحد يتناول القضية من الحتة اللي هو شاطر فيها، وكانت النتيجة ملحمة تيك توكية منقطعة النظير. تعالوا نرصد مع بعض التغير اللي بيحصل في المجتمع واحنا مش واخدين بالنا، لانه لغايه فتره قريبه الراجل كان بجح نوعا ما وما بيهموش. انا نازل اقعد مع اصحابي شويه، كل يوم تقول لي انا خارج مع اصحابي يا اما نازل اقعد على القهوه، مش عارفه انت متجوزني انا ولا متجوز صحابك والقهوه. ما انت معتبرها لوكاندا، تيجي من الشغل تاكل وتنزل ما تجيش على النوم. استنى هات معاك لبن وفين وخد الزباله. صبرني يا رب. حافظ الست بتاعته ومحافظ على ليفل العلاقه بينهم، وان كان الليفل بيعلى في بعض الاوقات وبيوصل للتوب. ما انا مش معنى ان انا قلت لك انها خلاص سامحتك ومش زعلان انك تقولي لي خلاص انا زعلان عشان زعلتك فصالحني، انت معتوهه ولا عندك انفصام في شخصيه ولا عندك ايه؟ لكن واضح ان النوعيه دي بقت ماضي وانقرضت، لاننا بدانا نشوف ارهاصات لطموح البنات والستات الجديده في المجتمع. نفسي اتجوز واحد كده زي القمر، اول ما الشمس تطلع يختفي، وش امه ملمحوش في الشقه بعدها، لغايه ما وصلنا للجرايم اللي بنسمع عنها، ودي كانت نقطه التحول. من يضغط عليا ويقول لي حاول تصلح غلطه دي، انا تعبان معاكي تعبان.
انا حبيت اريحه من التعب اللي هو كان تعبان فيه معايا. نزلتيه وقطعتيه في 10 اكياس كده ريحتيه. ما كان دايما يشكي مني، كان دايما يقول انا تعبان منك. قامت مريحاه الراحه الابديه. كتر خيرك والله، انا عارف ان غرضك كان شريف بس قلشت منك ومات. لا هي قضيه قتل عاديه جدا، اختلافات بس يعني زوجيه مش اكتر من كده. هو اكيد اي حد فينا لما بيجيب اخره خلاص بيبقى خلقه ضيق. وانا لو ما اتنرفزتش انا عليه كان هو يتنرفز عليا. فمين؟ لا هو انا عامه خبطته على راسه وخلاص. بايه؟ خشب. ومات في ساعتها؟ مات. بسم الله ما شاء الله، شوفوا وشها منور ازاي. الراحه النفسيه اللي هي فيها تقول لك قد ايه الست دي عظيمه، وان هو اللي استفزها وهو ندم. وده اللي خلى التيك توكرز انطلقوا في ابداع فيديوهاتهم من منطلق الاسس الجديده في العلاقه بين الراجل والست. انا بتفرج بجد، حرام عليك والله بجد. لا تخاف. فعلا احذروا يا جماعه، الموضوع دخل في الجد لدرجه ان الستات العاقله بتاعت زمان اللي كنا نعرفها ابتدت تعمل نصايح للرجاله عشان ما يرجعوش يندموا. لو قالت لك انت فين رد عادي جدا، تيكت ايزي وكلمه وما تتخضش، سؤال عادي بريء. لو قالت لك هو انت فين ما تردش، فكر كويس قوي قبل ما ترد، نام. والله يا ست الناس انت ربنا هيكرمك اخر كرم، لان في رجاله كتير مش بتاخد بالها من التفاصيل الصغيره دي اللي تودي في داهيه. الراجل ما بيحبش اللي بيقتله. بتقتلوا بعض ليه؟ يا نهار اسود ومنيل، قسما بالله انا ما اعرف يعني ايه اتخانق مع حد اقوم قتلاه. وانتي مجوزينك سيد الناس علشان تقتليه؟ الناس دي اتصرف عليهم كتير قوي يا جماعه. دلوقتي عندنا ترند اقوى بكتير، الا وهو انا هقتلك عشان ابقى ترند. ايه يا بت؟ اهو ما يجي على المصاريف اللي اهله صرفوها عليه والهانم تقتله عشان تبقى ترند. لا حول ولا قوه الا بالله. طب يا ترى الرجاله عاملين ايه بقى في الجو الملبش ده؟ بسطت يدي ملي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي يا مولاي. لا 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 لحظه كده، الست ما بقتش محتاجه تتكلم. صحيح من خاف سلم. طبعا في نوع ناصح من الرجاله بيسايس اموره وبياكل عيش. ما هو العمر مش بعزقه يعني، ولا سفر ولا نادي ولا مبيض الشقه. ماشي يا سامح. ماشيين 3 4. حضر الغدا بقى. سامح خد سامح وسنين سامح. خد السكاكين دي سنهم لي عشان محتاجاهم. ايه ده؟ هتعملي ايه بكل ده؟ تلمين جدا وعايزاك تحمهم لي. طب ما تخليهم تلمين عشان ما تتعوريش. لا يا حبيبي ما تخافش عليا. انت هتعملي ايه بكل الاحجام دي كمان؟ عايزاهم في المطبخ يا سامح. على فكره انا كنت بهزر معاكي من شويه. يا سلام. والله عايزه اسافر لمامتك يوم الجمعه. سافر الخميس. بجد؟ والله سافر الخميس وبيتي هناك. يا لهوي، الناس بقت بتترحم على الزمن الجميل. ايام ما كانت الست بتغير على جوزها وتتخانق معاه عشان بتاع ستات، وكانت الستات تنصح بعضها يا عبيطه كده كده هيرجع لك انتي. اللي دايما بتشتكي من الراجل ان هو نسوانجي بتاع ستات متوحش شرير. مش فاهمه. طب انتوا عايزينه يبقى بتاع ايه؟ اصل الحياه ست وراجل، انتوا عايزينه يبقى بتاع ايه؟ احمدي ربنا ان هو راجل طبيعي بتاع ستات. دلوقتي بيرجع لها تذبحه. الله يمسيه بالخير بقى يا دكتور مبروك، والنبي ما يقدر يقول الكلمتين دول لوحده دلوقتي. من اول ما يدخل من على الباب وانت تحسسي في كل صابع وتبوسي كل صابع وتجيبي فوطه مبلوله وتقولي يا اختي تجاعيد ايه دي؟ كفل الشر كفل الشر، روح يا شيطان روح يا شيطان. تعالي شوف محضره لك ايه، مسويه لك ايه، تغيري هدمه، تحط ريحه، تناقشيه، تكلميه، قولي والنبي حاسس بالله عليك اني هديه ربي ليك بعد الزمن الصعب اللي مر بيك يا ابو دنزل. ايش فيك؟ ارقص لك بجد. مش انت عايزني قمر اصلك؟ والله لو انت امك رقص والدنيا كلها اتحولت لرقصين ما الغم هيروح مني. ادي مثال لاخر واحد حب يتجوز على مراته، ومراته لحسن الحظ كانت ست متحضره وملهاش في الدم. الحمد لله انا مبسوط بفضل نعم ربنا ومتكيف، وما نتجوزش على مراتنا. يعني انا ما انصحش كل واحد ان يتجوز على مراته. انا يعني الحمد لله يعني انا كنت متجوز يعني وصحيت ومراتي اديتني كوبايه لبن ونمت وصحيت ولقيت نفسي المنظر ده. يا راجل ده حتى الوحده الوطنيه ما سلمتش من اذاهم. بيقول لك قتلت جوزها وهم عندهم طلاق. احنا بقى ما عندناش طلاق، هتعمل فينا ايه؟ يا نهار اسود يا نهار اسود.
اذا كان اللي عندهم يتجوزوا 4 ويطلقوا بيتعمل فيهم كده، الناس اللي معانا شركاء في الوطن وما عندهمش يعملوا ايه؟ ربنا يصبرك يا حبيبي. المهم الموضوع يا جماعه خرج عن السيطره، والاجانب كمان حسوا بيه وبينصحونا بضبط النفس واللجوء للوسائل السلميه والحوار. بيقولك قتلت جوزها يا نهار اسود. يعني طلعت مدام قادرة اهو. كده نصيحة لكل راجل متجوز، ريح المدام احسن من هي هتريحك خالص. دي يا جماعه كانت عينه للراي العام والصوره الذهنيه المجتمعيه اللي ممكن تتشكل على منصه من منصات السوشيال ميديا. التيك توك واحده من المنصات دي، كله ده بعيد طبعا عن قله الادب اللي ممكن تقابلها في اي ابلكيشن او اي منصه، ملناش دعوه بيها، هنبقى نعمل لها حلقه لوحدها بس في الموسم الجديد. عشان كل سنه وانتم طيبين، طالع لبنان بقى في الصيف اعمل مرمى كده في وشي على السخان وارجع ابدا معاكم موسم جديد. لو استفدت حاجه من حلقه النهارده ابقى ادعي لي. دكتور عارف عرفه ابو المفهوميه.